السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله مجددا في حلقة جديدة من برنامجكم رحيق من النبأ العظيم. تحدثنا فيما سبق عن فضائل القرآن وفضائل بعض سوره ثم فضائل بعض آياته. أسأل الله أن يجعله حجة لنا لا علينا. اليوم نبدأ الحديث عن سورة الفرقان، وسيجرنا الحديث عنها إلى مواضيع مختلفة. سنبدأ بذكر أن اسم سورة الفرقان اسم توقيفي. سور القرآن عموما لها أسماء، وقد يكون هناك أكثر من اسم للسورة الواحدة. سورة الفرقان ليس لها اسم إلا هذا الاسم، وورد اسمها في الصحيح عنه صلى الله عليه وسلم. ففي الحديث أن عمر رضي الله تعالى عنه يقول: صليت خلف هشام بن حكيم رضي الله تعالى عنه فقرأ سورة الفرقان. قرأ سورة الفرقان، معنى هذا أن عمر قد سمع سورة الفرقان. فيقول هو عمر رضي الله تعالى عنه: فسمعت يقرأه على قراءة غير التي أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فعمر قرأ سورة الفرقان على النبي عليه الصلاة والسلام، أقرأه النبي عليه الصلاة والسلام سورة الفرقان، لكنه سمع هشاما يقرأها بحروف أخرى باختلاف في القراءة. يقول: فكدت أن أساوره في الصلاة، يعني عمر تعرفون عنده شدة رضي الله تعالى عنه، فأراد أن يساوره في الصلاة لكنه تصبر. يقول: فتصبرت حتى إذا فرغ لببته، يعني امسكه من حلقه، لببته بيدي فأخذته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قبل ذلك سأله: من أقرأك هذه السورة؟ يقول: قرأني رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: لا، فقد أقرأنيها رسول الله، على خلاف هذا. فأخذه عمر رضي الله تعالى عنه إلى النبي عليه الصلاة والسلام وقال له كذا كذا. قال: أرسله، يعني خله، اقرأ يا هشام. فقرأ هشام. يقول: فسمعته يقرأ نفس القراءة اللي قرأها في الصلاة، ثم قال: اقرأ يا عمر. فقرأ عمر على ما قرأه على النبي عليه الصلاة والسلام. قال: هكذا نزلت. ثم قال عند عمر: هكذا نزلت. ثم قال: إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف. فالشاهد منه أن سورة الفرقان سورة معروفة عند الصحابة رضي الله تعالى عنهم باسمها، وهي موجود من أسماء التي ذكرها النبي عليه الصلاة والسلام للسورة. قلنا إن السور قد يكون لها أكثر من اسم، مثل سورة البقرة لها الزهراء مثلا، مثل سورة الإسراء لها اسم آخر بني إسرائيل، مثل سورة غافر لها اسم آخر اسمه المؤمن. وهذا بالمناسبة يعني بعضهم استشكل في بعض الدول طبع المصحف الشريف بأسماء السور الأخرى، فظنوا أنه تحريف. هو ليس تحريف، نعم هو خروج عن المعتاد، لكن ليس تحريف، لأنه ذكروا الأسماء الأخرى التي ليست مشهورة عند الآخرين، عند العوام. الشاهد أن سورة الفرقان أو سورة القرآن، السورة في القرآن يكون لاسمها مدلول على موضوعها، لابد أن يكون للاسم دلالة على موضوعها. فمثلا لو أخذنا سورة البقرة فيها أحداث كثيرة وفيها مواضيع كثيرة جدا، 286 آية، لكن اختيرت قصة البقرة للتسمية بها. لماذا؟ لأن القضية التي محور، من هنا نقول لماذا نذكر الاسم السورة، ليس مجرد معرفة الاسم، لكن لأن الاسم يدل على موضوع السورة. اسم السورة يدل على موضوعها والمحور الذي تريد أن تتحدث عنه. فمثلا سورة البقرة اختيرت قصة البقرة لتسمية السورة باسمها لأنها هي الإشكال الأصلي والمبني عليه ما ذكر في بقية السورة. القضية عند بني إسرائيل ذبح البقرة والتعنت في ذبحها. الله سبحانه وتعالى قال لهم على لسان موسى عليه الصلاة والسلام: إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، يعني خذوا أي بقرة وذبحوها. لكنهم تعنتوا: ما هي؟ ما لونها؟ ما هي؟ إن البقرة تشابه علينا. في كل مرة يشدد لهم المواصفات، ولكن في الأخير حتى قالوا فذبحوها، قالوا الآن جئت بالحق، فذبحوها وما كادوا يفعلون. هنا الزبدة، وما كادوا يفعلون. فإذا قضيتنا مع القرآن عند وما كادوا يفعلون. لو استطعنا أن ننفذ أوامر الله سبحانه وتعالى بدون التعنتات، بدون التشنجات، كما يقول علي رضي الله تعالى عنه: إن العلم نقطة كثره الجاهلون.
مشكلتنا الآن مع القرآن بل مع الشريعة تماما أننا نفعل ولا نكاد نفعل. مثال، نحن في شهر الصيام كثير منا صائم لكنه لا يكاد يصوم، يعني تلقاه صائم عن الأكل والشرب فقط، وهو الصيام الحسي وليس الصيام المعنوي. يقول عليه الصلاة والسلام: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. يعني أنت متعب نفسك، رب جاء صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش، رب قائم ليس له من قيامه إلا التعب والسهر، نعوذ بالله من ذلك. لماذا؟ لأنه يصوم حسيا ولا يصوم معنويا. يعني نفعل ولا نكاد نفعل، نحج ولا نكاد نحج، نصلي ولا نكاد نصلي. يعني الواحد منا يذهب إلى الصلاة أشبه ما يكون بالمنافقين، وإذا قاموا للصلاة قاموا كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. يعني هذه الصفات في كثير من بعض يعني من الأمة الإسلامية يمارس الشعائر وهو مكره، يفعل ولا يكاد يفعل، كأنه يقول يعني الآن جئت بالحق. هذا أبرز ما في سورة البقرة والحديث عنها، يعني لا أريد التشعب به، لكن من هنا تفهم أن اسم السورة له دلالة واضحة على موضوعها، وهذا الذي تدل عليه سورة الفرقان من اسمها. لماذا سميت سورة الفرقان بسورة الفرقان؟ لعلنا نتحدث عن هذا غدا، لكن خذ القاعدة التي ستبني عليها مفهومك أن لاسم السورة دلالة واضحة على موضوعها، تستطيع أن تستشف موضوع السورة، محور حديثها، أو يقولون شخصيتها من اسمها. فنستطيع أن نستدل على محور سورة الفرقان من اسمها، ونتحدث عن ذلك في الحلقة القادمة إن شاء الله تعالى. فنراكم على خير، نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.